بعد ذلك أدعو الأخ محمد سهيل أن يأتي أماما وليخطب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المرسل الخاتم الذي بعث لكافة الناس رحيما ورؤوفا، وعلى آله الطاهرين وصحبه المكرمين. أما بعد، وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. أيها الإخوة المؤمنون، أرأيتم القوة الكامنة في الطائرات والصاروخات التي تدفع بها إلى أن تحلق في آفاق السماء فتجوب أجواء الفضاء وتقطع مسافات شاسعة ببرهة يسيرة؟ وكذلك الأمور المعنوية تحتاج إلى قوة كامنة تدفع بعجلة محركة الخير في الأفراد والمجتمعات لتتفيأ الظلال الواقفة من الأمن والقسط. فإن الدعوة إلى الله هي التي تحيي القلوب وتصلح الأمة وتقوي يقينها وتأتي لها بخيرها وسعادتها في الدنيا والآخرة. أيها الإخوة الفضلاء، لقد أرسل الله رسله مبشرين ومنذرين وختمهم بأشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم، وأرسله رحمة للعالمين وقدوة للمؤمنين ومنارا للسالكين. بعثه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أيها الإخوة المؤمنون، إن رسالة الإسلام تتلخص بكلمة واحدة، يعني لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنها دعوة قائمة على بصيرة وحجة واضحة ويقين صادق. إنها تنابذ كل أنواع الشرك وتقضي عليه قضاء مبرما. أيها المؤمنون، إن هؤلاء الكفار والمشركين لأنهم يكتمون الكفر بالله والفسق والعدوان على الناس في قلوبهم، إن الله تعالى منعهم عددا وليلا من النعم وآلائه بلطفه الخاص، وزينهم بالعقل المانع عن المهلكة والذلة والخسران، ولكنهم ما أسرعوا إلى القيام بعمل يقتضيه العقل في هذه الدنيا، فهم أبطل العقل وأفسدوا الذهن وداموا في بوتقة الحضارة الوثنية والثقافة الغربية الأمريكية الصهيونية اللادينية، ولتقوا أيديهم بدماء الأطفال الصغار الأبرياء من الذنوب الكبائر والسيئات الصغيرة، وصاروا مستحقين لعذاب الله تعالى ومجردين عن الفهم السليم والعقل المستقيم. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.